بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم طلابنا الأعزاء في الوحدة الأخيرة من وحدات هذا الكتاب، وهي وحدة العروض لمادة الفصل الدراسي الثاني. طبعا في الفصل الدراسي الأول أخذنا أيضا 3 أبحر عروضية، وقبلها أخذنا حصة تأسيسية في التقطيع العروضي. يعني اللي عنده مشكلة في التقطيع العروضي بإمكانه أن يعود إلى مادة الفصل الأول. هنالك حصة كاملة للتأسيس في التقطيع العروضي، وبعدها دخلنا في بحور الفصل الأول. هذا في مادة الفصل الأول. اليوم احنا إن شاء الله سندخل مباشرة إلى مادة الفصل الثاني في العروض، التي تتكون من 3 أبحر: بحر الخفيف وبحر البسيط وبحر الطويل. وبعدها سيكون عندنا شيء اسمه القافية والروي، أيضا سنأخذه خلال هذه المادة إن شاء الله. ثم سيكون هنالك فيديو مخصص للتفريق بين بحور الفصلين الأول والثاني، لأنه عندك في الفصل الأول 6 أبحر، 3 أبحر، وفي الفصل الثاني أيضا 3 أبحر، المجموع 6 أبحر. قد يكون هنالك بعض التشابهات في بعض التفعيلات إلى ما هنالك، فلا بد للطالب أن يجد طريقة للتمييز بين هذه البحور. فبعد أن ننتهي من شرح مادة العروض الفصل الثاني سيكون هنالك فيديو مخصص للتمييز بين بحور الفصلين الأول والثاني. يعني المقصود أن لا تقلقوا من هذا الأمر إن شاء الله. حكينا إذن عندي بحر الخفيف، بحر البسيط، وبحر الطويل في الفصل الثاني، وأبدأ في هذا الجزء بالبحر أو ببحر الخفيف. كل بحر سيكون له جزءه الخاص وتسجيله الخاص به. أول شيء بحر الخفيف، لابد للطالب أن يحفظ الوزن المخصص لهذا البحر. في طبعا الخفيف له وزنين: تام ومجزوء. البسيط كذلك له تام ومجزوء. الطويل لا يأتي إلا تاما فقط. كل هذه الأوزان لابد أن يحفظها الطالب. فمنيجي للخفيف له وزنين: وزن تام ووزن مجزوء. الوزن التام فاعلات مستفعل فاعلات، فاعلات مستفعل فاعلات. عدد التفعيلات الموجودة في التام 6 تفعيلات، 3 تفعيلات في كل شطر: 1 2 3 4 5 6. لما يكون إذن الخفيف مكونا من 6 تفعيلات، هذا يعني أنه خفيف تام، ويجب أن يبدأ بفاعلات، وبالنص مستفعل، وبالأخير فاعلات. عندي مجزوء الخفيف فاعلات مستفعل فاعلات مستفعل. إذن بده يحفظ الطالب الوزنين: الوزن التام والوزن المجزوء. كذلك الطالب مطلوب منه أن ينتبه لمسألة مهمة، وهو ما يتعلق بشيء اسمه التفعيلات الفرعية. هذه التفعيلات الفرعية يعني مثلا أنا عندي البحر كله قائم على تفعيلتين: تفعيلة فاعلات وتفعيلة مستفعل. الآن بدك تنتبه أنه فاعلات التي تأتي بهذا الشكل أيضا لها صورتان قد تأتي عليهما. الصورة الأولى فعلات بهذا الشكل، والصورة الثانية فالات. فاعلات هيك تقطيعها فعلات، وفالات تقطيعها عبارة عن 3 شحطات، 3 مقاطع طويلة. فهذول أيضا الطالب لازم يحفظهم. كذلك تفعيلة مستفعل التي تحمل هذا الشكل لها صورة فرعية واحدة قد تأتي عليها، اللي هي اسمها متفعل، وهي بهذا الشكل متفعل. اللي بدي أنبه له أيضا أنه تفعيلة فالات بهذا الشكل إذا بدها تيجي تأتي في التام فقط. وين بتيجي؟ في العروض والضرب. هذه المصطلحات احنا حكيناها بالفصل الأول. العروض هي التفعيلة الأخيرة من الشطر الأول، والضرب هي التفعيلة الأخيرة من الشطر الثاني. إذا تفعيلة فالات تيجي فقط في التام، وإذا بدها تيجي في التام بتيجي في التفعيلة الأخيرة من الشطر الأول أو بالتفعيلة الأخيرة من الشطر الثاني، اللي هم يطلق عليهم تفعيلات العروض والضرب. إذن الطالب في بحر الخفيف بده يحفظ الوزن التام، وبده يحفظ المجزوء، وبده يحفظ أيضا التفعيلات الفرعية التي يمكن أن يأتي عليها هذا البحر. بعد ذلك شو مكان السؤال؟ الطالب يكون قادرا على الحل طالما الطالب بيعرف يقطع وحافظ الأوزان التامة والمجزوءة والتفعيلات الفرعية.
شو ما يجي السؤال بدبر حاله. إذا أجا قطع البيت الآتي بيعرف يدبر حاله. إذا أجا السؤال ضع دائرة عندي بيت ناقص كلمة وبده يعبي الكلمة هاي إما ألف أو باء أو جيم أو دال، بيعرف يدبر حاله. جاب له بيت مشبوك في بعضه وقال له افصل بين شطري البيت الآتي، برضه بيعرف يدبر حاله، لأنه كل هذا يعتمد على التقطيع ومعرفة التفعيلات. طيب نأخذ مثال من أمثلة الكتاب. يقول الشاعر: إن قلبي يحب من لا أسمي، في عناء أعظم به من عنائي. بده يانا أقطع وأذكر له التفعيلات واسم البحر. لو جينا بدنا نقطع بشكل مباشر، قال: إن قلبي يحب من لا أسمي. يجوز يجي طالب يقول لي معلش مرة ثانية، بقول له ماشي. طلع: إن قلبي يحب. يجوز اسأل ليش كررت النون، ليش كررت الباء؟ لأنه في شدة، وأخذناها بالفصل الأول. الشدة يعني حرفين، الأول ساكن والثاني متحرك. من لا أسمي. تمام. شوف الشطر الثاني: في عناء أعظم به من عنائي. شوف في، عشان تتأكد، عناء. من وين جبت النون؟ التنوين يلفظ نون، وكل ما يلفظ يكتب. طيب أعظم به، ليش مديت الهاء؟ برضو حكيناها في مادة الفصل الأول. الهاء الضمير إذا سبقت بمتحرك تشبع، يعني بتنمد. طيب من عنائي. طب ليش هون مديت؟ لأنه عندنا بالآخر هذا إشباع اسمه، فبنمد. تمام. لاحظ التفعيل الأولى كانت على صورة فاعلات، الثاني كانت على الصورة الفرعية متفعل، والثالثة كانت على صورة فاعلات، بعدين فاعلات، بعدين الصورة الرئيسية مستفعل، بعدين فاعلات. هيك احنا قطعنا وذكرنا التفعيلات. شو ظل عندي؟ ظل عندي اسم البحر. طالما انه فاعلات متفعل فاعلات فاعلات مستفعل فاعلات، اذا هو بحر الخفيف، او بقدر اقول الخفيف التام، كلاهما صحيح. هيك انا قطعت وبينت التفعيلات وذكرت اسم البحر. على اي اساس انا قدرت اعرف اسم البحر؟ لاني انا الاصل اني حافظ الوزن تبع هذا البحر. خلينا نشوف المثال الثاني: نام صحبي ولم انم، من خيال بنا ألم. شوف: نام صحبي ولم أنم، من خيال بنا ألم. عشان تتأكد، هيو: نام صحبي ولم أنم، من خيال بنا ألم. ممتاز. طيب نيجي للتفعيلة الأولى. التفعيلة الأولى كانت فاعلات، التفعيلة الثانية كانت متفعل، التفعيلة الثالثة فاعلات، التفعيلة الرابعة متفعل. هذا بنحكي عنه مجزوء الخفيف، لأنه على نفس الوزن تبع المجزوء، زائد أنه عدد التفعيلات 4. يعني لما يكون عدد التفعيلات 6 في الخفيف بده يكون الخفيف التام. إذا كان عدد التفعيلات 4 في البيت كله بده يكون مجزوء الخفيف. تمام. إذن لابد يا جماعة الخير للطالب عشان تميز بحر الخفيف لابد أن تحفظ وزنه التام ووزنه المجزوء وتفعيلاته الفرعية، وبعد ذلك بتكون قادر على التقطيع وبيان التفعيلات وبيان البحر، وقادرا أيضا على فصل شطري البيت عن بعضهما، وقادرا أيضا على جواب سؤال املأ الفراغ إذا كان الفراغ ألف أو باء أو جيم أو دال. كان هذا الجزء الأول الذي يختص
بحر الخفيف الآن بنحط عنده علامة صح إنه انتهينا منه، ونبدأ بالجزء الثاني بعد قليل. كونوا معنا، الله يعطيكم العافية.